ما نقولش نكونوا فرحانين، surtout la première mi-temps. لعبنا واحد ال rythme في première mi-temps اللي ناقص، ما طلعناش rythme، خليناهم طحنا في piège ديالهم اللي كانوا باغيين مع الوقت، مع les fautes اللي درنا وكل شيء. في هاد الماتشات خصنا نكونوا plus tueurs. يمكن الماتش ثاني الدراري يمكن ترخاو بزاف مع les changements، يمكن علاش درت بزاف les changements، 4 changements حطينا les jeunes. بالحق مزيان مزيان باش يتعلموا، مزيان باش يعرفوا ملي كنلعبوا في الدار الفراقي غيستناونا، غيضيعوا الوقت، خصنا نعرفوا نجبروا la solution باش نقتلوا الماتش من les petites occasions اللي كيجونا. اليوم ما لعبناش في المستوى ديالنا باش نقولوا الصراحة. نعم وليد، كيف قلتي اكيد المنتخبات كلها كتسنانا من بعد الانجاز الباهر ديال كاس العالم، ولقينا بعض ماشي على الكاس، بعض الصعوبات مع الفرق المنتخبات اللي كيلعبوا في la défense. ملي كتلعب في الدار ديما عندك les équipes، c'est normal، وكيلعبوا باش يجيبوا التعادل ولا الرباح ديالهم في les contre-attaques. حنا خصنا نجبروا les connexions. كان بزاف دراري جدادين، بن سيغير، ابراهيم، قلناها باش يولفوا مع حكيم، مع l'attaquant رحيمي. اليوم دخل كان مزيان حتى هو، كان باغي. faut du temps باش يجبروا la solution، باش حنا مع الوقت نخدموا باش نكون عندنا plus d'efficacité، plus d'occasions nettes، ونعرفوا كيفاش نربحوا هاد الماتشات. نعم، اخر سؤال وليد، تقييمك لهذا le stage كامل؟ لا، c'est positif، واخا كنا بغينا نربحوا، mais le match التعادل، ملي كتسيب التعادل ما كاش تكون فرحان باش نقولوا الصراحه. غنتعلموا منا باش قدام او بيناتهم بزاف بيهم. donc voilà، c'est comme ça l'équipe nationale، خصنا دغيا نجبروا les solutions باش شهر 6 في qualifications Coupe du Monde نكونوا موجودين. نعم، شنو بالنسبة لشهر 6 ان شاء الله، كيف ذكرتي مباريات رسميه، كيف كتوجد لها؟ لا، غيكون بحال ماتش زامبيا كنعرفوهم، c'est le même style de match. هادشي اخترنا هاد الماتشات، كانت ماتش ساهلين بحال اللي كنقول، خصنا دغيا ن progresser باش نكونوا في المستوى ديالنا. شكرا شكرا.